بحبه. طب يلا خد لك واحدة يا قلبي. ماشي انا هاخد دي على انت شيرت. ماشي يا روح قلبي. با با يا حبيبي بتحب الايس كريم؟ اوي. طب يلا قلبي خد واحدة. واحدة بس. عايز حاجة؟ سلام. با يا حبيبي. نعم. بتحب الايس كريم يا قلبي؟ اه. طب يلا خد واحدة. ماشي. يلا عايز حاجة؟ سلام. يلا با با. اما نروح بقى شوف الخير جايبة ايه. ايه ده؟ اقول لك كيكه بالشوكولاته اللي انا بحبها دي، انا موت من الجوع لما اكلها بقى بسرعه. يا لا ده في طفل صغير ورايا. طب انا عايز اجيب له كيكه بالشوكولاته عشان يفرح ومش مهم انا. كتر خير وصاب لك كيكه بالشوكولاته راح. عشان اموت من الجوع. ايه ده؟ انا طفل بالفران اللي انا بحبه دي هموت من الجوع لما اكلها بقى كلها بسرعه. يا لا ده في طفل صغير ورايا. طب انا هسيب له الطفل عشان هو يفرح ومش مهم انا المره دي. ايه ده؟ قال لي النعناع اللي انا بحبه ده انا موت من الجوع لما اكلها بقى. يا لا ده في طفل صغير ورايا. ده انا هسيب له النعناع ده عشان يفرح مش مهم انا. شوف بقى عم شاف نعناع ولا لا. ايه سامي نعناع طعم حلو قوي. اما اروح بقى اجيب الخرجه بقى النهارده. ايه ده؟ قال لي طفل اللي انا بحبه ده انا موت من الجوع لما كل واحده بقى عشان انا جعان قوي. طعمها جامد قوي. طب بتشوفوا بيد الخير جايبه ايه بقى النهارده؟ شقه جعان قوي. ايه ده؟ الله شوفي في القهوه اكل واحده. طعمها جامد قوي. ايه ده؟ الله يا شوفي في القهوه. ما حلو قوي. طب بتشوفوا بيد الخير جايبه ايه بقى النهارده؟ ايه ده؟ شوكولاته بالبندق اكل واحده بقى. طعمها جامد قوي. الله شوكولاته بالفندق. طعمها حلو قوي. ايه ده؟ قال لي شوكولاته بالفندق والحمد لله ان هم سابوها لي لما اكلها بقى عشان جعان. يا لا ده بتلم صغير كنت هنساه ورايا. ده انا هسيبها له عشان يفرح ومش مهم انا. يا الله شوكولاته بالبند. ها حلو قوي. ايه ده الخير فاضيه النهارده؟ انا بقى جاي وجايب الثلاث مصاصات دول عشان افرح كل الاطفال اللي ورايا ويا رب بقى يفرحوا. بس هسيبها لهم هنا وكل واحد يخش ياكل واحدة. يا رب ايد الخير لهم دايما حاجة حلوة. هي مصاصات انا هاخد دي يا باشا بحبها. طعمها جامد قوي. ايد الله مصاصات. يا ما حلوة قوي. ايد الخير جايبة ايه؟ ايد الله مصاصات على التيشيرتي.
ايه ده؟ لطفي بالسكر اللي انا بحبه، ده انا هموت من الجوع لما اكلها بقى. يا لا ده في طفل صغير ورايا كنت هنساه، هو انا هسيب له الطفل بالسكر ده عشان يفرح ومش مهم انا. انا عاوز اعمل الطفل بالسكر. حلو قوي. امال احنا شايفين الخير جاب ايه النهارده؟ ايه ده؟ الله اكبر اللي بنى في العالم كله، ده انا هموت من الجوع لما اكلها بقى عشان اشبع. ده في دبل صغير ورايا، هسيب له اكبر لبانه في العالم ومش مهم انا. ايه ربي كل عمو ساب له اكبر لبانه في العالم، ايه زباله كلها بقى. تمام جامد اهو. النهارده النهارده اوه شوف الاول انا بحبه، انا هموت من الجوع ما كلها بقى بسرعه النهارده نيجي عليا. هسيب له بقى الورقه هنا يجي ياكلها. ايه ده؟ انا الطفل بالفراغ اللي انا بحبه، ده هموت من الجوع لما اكلها بقى. يا لا ده في طفل صغير ورايا، طب انا هسيب له الطفل ده عشان يفرح ومش مهم انا. الله الطفل بالفراغ له. ايه ده؟ اللهم لابس الاصفر اللي انا بحبه، ده انا هموت من الجوع لما اكلها بقى. يا نهار ابيض ده في طفل ورايا. ده في طفل ورايا كنت هنساه، هسيب له التوبي بقى عشان هو يفرح ومش مهم انا. الراجل دوت سم بقى عشان انا مش بحبه. تعالوا عندي فكره جامده قوي. بص احنا هنحط سم للراجل دوت عشان هو كل شويه نموته. ماشي. واحنا بقى نموته النهارده. يلا كتر كده. كتر السم كله لسه جايبه من عند الدكتور جديد. كتر له عشان يموت. يلا بقى نرجع عشان ما شفناش. يلا نروح بقى نشوف الاخر جايبه لي ايه النهارده. ايه ده؟ قال لك كم الشوكولاته اللي انا بحبها؟ ده هموت من الجوع لما اكلها بقى. مرحبا بقى شوفي الدقة بقى النهاردة اشتري عنها قوي. ايه ده؟ انا الطفل اللي انا بحبه ده انا موت من الجوع لما اكلها بقى. يا لا ده في طفل صغير ورايا، طب انا هسيب له الطفل اللي ده عشان يفرح مش مهم انا. ايه ده؟ الله البن اللي انا بحبه، انا هاخد واحدة عشان ارجع عن اول. الحمد لله شبيع. ايه ده؟ البن انت حلو قوي. الله دي بن. ام حلو قوي. يا حبيبي. بتحب الايس كريم؟ اه بحبه. طب يلا خد لك واحدة يا قلبي. ماشي انا هاخد دي على انت شيرت. ماشي يا روح قلبي باي. باي. يا حبيبي. بتحب الايس كريم؟ اوي. طب يلا قلبي خد واحدة. واحدة بس، عايز حاجة؟ سلام. باي. يا حبيبي. نعم. بتحب الايس كريم يا قلبي؟ اه. طب يلا خد واحدة. ماشي. يلا عايز حاجة؟ سلام. يلا باي. باي.